كل ما تبقى نيتك سالكه كل ما ربنا يزود لك رزقك، كل ما تبقى من جوه ابيض كل ما ربنا يفتح لك الابواب المقفوله قدامك في كل حته. نيتك سالكه يعني ما بتظلمش بني ادم، نيتك سالكه يعني ما بتطعنش بني ادم في ظهره، نيتك سالكه يعني ما بتبصش لايد اللي في غيرك. اما يبقى ربنا مدي البني ادم حاجه تقول بسم الله ما شاء الله على الحاجه اللي معاه، وتتمنى للناس زي ما انت بتتمنى لنفسك. صلاح النيه وصلاح القلب بيخلي ربنا يفتح لك الابواب اللي انت شايفها قدامك مقفوله، بيخلي ربنا يكبر بخاطرك. نيتك سالكه انك تصحى كل يوم الصبح وتقول له يا فتاح يا عليم